نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد وبسند متصل منا إلى الإمام الهمام حافظ الحجة أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم الجعفي البخاري رحمه الله تعالى رحمة واسعة ونفعنا بعلومه آمين. سورة يونس. بسم الله الرحمن الرحيم. قال ابن عباس رضي الله عنهما فاختلط فنبت في الماء من كل لون وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه هو الغني. وقال زيد بن أسلم أن لهم قدر صدق محمد صلى الله عليه وسلم. وقال مجاهد خير يقال تلك آيات يعني هذه أعلام القرآن ومثله. حتى إذا كنتم في الفلك وجرين بهم المعنى بكم دعواهم دعاؤهم وحيد بهم در من الهلكة أحاطت به خطيئته فاتبعهم وأتبعهم واحد عدوا من العدوان. وقال مجاهد ولم يعجل الله للناس الشر استعجالهم بالخير قول الإنسان لولده وماله إذا غضب اللهم لا تبارك له فيه ولعنه لقضي إليهم أجرهم لأهلك من دعي عليه ولا ماته أحسن الحسنى بالمثلها حسنى وزيادة مغفرة. وقال غيره النظر إلى وجهه الكبرياء والملك. باب قوله وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. ننجيك نلقيك على نجوة من الأرض وهو النشج المكان المرتفع. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا غندر قال حدثنا شعبة عن أبي بشر عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما وعنهم قال قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة واليهود تصوم يوم عاشوراء فقالوا هذا يوم ظهر فيه موسى عليه السلام على فرعون فقال النبي صلى الله عليه وسلم لأصحابه أنتم أحق بموسى منهم فصوموا. سورة هود. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال أبو ميسرة اللواه هو الرحيم بالحبشية. وقال ابن عباس رضي الله عنهما بادي الرأي ما ظهر لنا. وقال مجاهد الجودي جبل بالجزيرة. وقال لحسن إنك لأنت الحليم يستهزئون به. وقال ابن عباس رضي الله عنهما أقلي أمسكي عصيب شديد لا جرم بلا. وقال التنور نبأ الماء. وقال إكرمة وجه الأرض. باب ألا إنهم يصدون صدورهم ليستخفوا منه ألا حين يستغشون ثيابهم يعلم ما يسرون وما يعلنون إنه عليم بذات الصدور. وقال غيره وحاق نزل يحيق ينزل يئوس فعول من يئس. وقال مجاهد تبدأ استحزن يصدون صدورهم شك وانتراء في الحق ليستخفوا منه من الله إن استطاعوا. وبه قال حدثنا حسن بن محمد بن سباح قال حدثنا حجاج قال ابن جراج قال أخبرني محمد بن عباد بن جعفر أنه سمع ابن عباس رضي الله عنهما وعنهم يقرأ على إنهم يهزون صدورهم. قال سألته عنها فقال أناس كانوا يستحيون أن يتخلوا فيفزوا إلى السماء وأن يجامعوا نساءهم فيفزوا إلى السماء فنزل ذلك فيهم. وبه قال حدثني إبراهيم بن موسى قال أخبرنا هشام عن ابن جراج وأخبرني محمد بن عباد بن جعفر أن ابن عباس رضي الله عنهما وعنهم قرأ ألا إنهم تهزوني صدورهم. قلت يا أبا العباس ما تهزوني صدورهم؟ قال كان الرجل يجامع امرأته فيستحي أو يتخلى فيحتهي فنزل ألا إنهم تهزوني صدورهم. وبه قال حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان قال حدثنا عمرا قال قرأ ابن عباس رضي الله عنهما وعنهم ألا إنهم يهزون صدورهم علي حين يستغشون ثيابهم. وقال غيره أن ابن عباس رضي الله عنهما يستغشون يرغطون رؤوسهم في أبهم ساء بهم ظنه بقومه وضاق بهم زرعا فاضيا به بقطع من الليل بسواد. وقال مجاهد أنيب أرجع. باب قوله وكان عرشه على الماء. وبه قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعب قال حدثنا أبو الزناد عن العارج عن أبي هريرة رضي الله عنه وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الله أنفق أنفق عليك. وقال يد الله ملا لا تغيثها نفقة سحاء الليل والنهار. وقال أرأيتم ما أنفق منذ خلق السماء والأرض فإنه لم يغض ما في يده وكان عرشه على الماء وبيده ميزان يخفض ويرفع. اعتراك استعنت منه روته أي تغده ومنه يعروه واعتراني آخذ من آسيتها أي في ملكه وسلطانه عنيد وعنود وعاند واحد وهو التأكيد التجبر.
والتأكيد التدبر استعمركم وجعلكم عمارا عمرته الدار فهي عمرا جعلتها له نكرهم وانكرهم واستنكرهم واحد حميد مجيد كأنه فعيل من ماجد محمود من حميدة سجيل الشديد الكبير سجيل وسجين واللام والنون مختال. وقال ابن تميم بن مقبل ورجلة يضربون البيض ضاحية ضربا تواتى به الأبطال السجينا. وإلى مدينة قام شعيبا إلى أهل مدين لأن مدين بلد ومثله وسل القرية سل العيرة يعني أهل قرية والعيرة وراءكم ظهريا يقول لم يلتفتوا إليه ويقال إذا لم يقضي الرجل حاجته ظهرت بحاجتي وجعلتني ظهريا. والظهري ها هنا أن تأخذ معك دابة أو وعاء تستدهر به أرادلنا سقادنا إجرامي هو مصدر من أجرمت. وبعضهم يقول جرمت الفلك والفلك واحد وجم وهي السفينة والسفن مجراها موقفها وهو مصدر أجريت وأرسيت حبست. ويقرأ مرساها من الرساهية ومجراها من جرتها ومجريها ومرسيها من فعل من راسيات الثابتات. باب قوله ويقول الأشهاد هؤلاء الذين كذبوا على ربهم لا لعنة الله على الظالمين. واحد الأشهاد شاهد مثل صاحب وأصحاب. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا سعيد وهشام رضي الله عنهما وعنهم قال حدثنا قتادة عن صفوان بن محرز قال بين ابن عمر يطوف إذا رجع الرجل فقال يا أبا عبد الرحمن أو قال يا ابن عمر سمعت النبي صلى الله عليه وسلم في النجبة فقال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول يد المؤمن من ربه. وقال هشام يد المؤمن حتى يدع عليه كنفه ويقرره بذنوبه تعرف ذنب كذا يقول ربي أعرف يقول أعرف مرتين فيقول سترتها في الدنيا واغفرها لك اليوم ثم تدوى صحيفة حسناته. وأما الآخرون أو الكفار فينادى على رؤوس الأشهاد هؤلاء الذين كذبوا على ربهم. وقال الشيبان عن قتادة حدثنا سفر باب قوله وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد. الرفد المرفوض الألون المعين رفضته أعنته تركنه تميل فلولا كان فهلا كان أدركه لكوه. وقال ابن عباس رضي الله عنهما زفير وشهيق صوت شديد وصوت ضعيف. وبه قال حدثنا سنقض بن فضل قال أخبرنا أبو معاوية قال حدثنا براد بن أبي بردة عن أبي بردة عن أبي موسى رضي الله عنه وعنهم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله لا يملئ للظالم حتى إذا أخذه لم يفلته. قال ثم قال وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد. باب قوله واقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين. وزلفا ساعة بعد ساعة ومنه سميت المزدلفة الزلف منزلة بعد منزلة. وأما الزلفة فمصدر من قربى إذ زلفوا اجتمعوا أزلفنا أجمعنا. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا يزيد هو ابن زريع قال حدثنا سليمان التيمي قال حدثنا سليمان التيمي عن ابن عثمان عن ابن مسعود رضي الله عنه وعنهم أن رجلا أصاب من امرأة خبرة فأتى رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكر له ذلك فأنزلت عليه واقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين. قال الرجل ألي هذه قال لمن عمل بها من أمتي. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة يوسف. قال فزيل عن حسين عن مجاهد متقن الأترنج وقال فزيل الأترنج بالحبشية متقن. وقال ابن عيينة عن رجل عن مجاهد متقن كل شيء قطع بالسكين. وقال قتادة لذو علم عامل بما علم. وقال ابن جبير صعى مكوك الفارسي الذي يلتقي طرفه كانت تشرب به العاجم. وقال ابن عباس تفندون تيهرون. قال غيره غيابة كل شيء غيب عنك شيئا فهو غيابة. والجب والركية التي لم تطوى بمؤمن لنا بمصدق لنا شده قبل أن يأخذ في النقصان. يقال بلغ شده وبلغوا شدهم. وقال بعضهم واحدها شد. والمتقى ما اتقأت عليه لشراب أو لحديث أو لطعام. وأبطل الذي قال الأترنج وليس في كلام العربي الأترنج. فلما احتج عليهم بأنه المتقى من نمارق فروا إلى شر منه فقالوا إنما هو المتق ساكنة التاء وإنما المتق طرف البدر. ومن ذلك قيل لها
المتكئ وابن المتكئ فإن كان ثم أترنج فإنه بعد المتكئ شغفها يقال إلى شغافها وهو خلاف قلبها. أما شعفها فمن المشعوف أسب أمل أزغاث أحلام ما لا تأويل له والزغس ملء اليد من أشيش وما أشبه منه. خذ بيدك زغسا لا من قوله أزغاث أحلام واحدها زغسا نمير من الميرة ونزداد كيل بعير ما يحمل بعير آوى إليه ذم إليه سقاية مكيال تفتأ لا تزال أرضا مؤرضا يذيبك الهم. تحسسوا تخبروا مزجات قليلة غاشية من عذاب الله عاملة مجلة. باب قوله ويتم نعمته عليك وعلى آياته. یہ متکا کا جو ذکر آیا تھا تو اس میں اس سے مراد جو ٹیک لگانے والی جگہ ہے جہاں پر گفتگو ہو جہاں مجلس آرائی ہو اس کو مراد لیا جا رہا ہے. اما اتکأت علیہ لشراب او لحدیث او لطعام یہ اصل اس کا معنی ہے. لیکن فرمایا کہ بعض لوگوں نے اس کا معنی جو مراد لیا اس کے اندر پھر وہ اس کے غلط معنی کی طرف چلے گئے اور انہوں نے متک سے اس کو لیا جو طرف البذر شرمگاہ کا ایک حصہ ہے اس سے گویا انہوں نے اس کو مراد لیا اور وہ معنی ان کا صحیح نہیں تھا، غلط معنی تھا. باقی صحیح معنی یہی ہے کہ مجلس آرائی کا انداز انہیں عطا کیا جائے گا اور وہ قیامت کے دن لوگوں کے لیے خوشی کا باعث اور اطمینان اور سکون کا باعث ہوگا. تو وہ معنی یہاں پر مراد ہے. جی باب قوله ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق. وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا عبد الصمد عن عبد الرحمن بن عبد الله بن دينار عن أبيه عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الكريم ابن الكريم ابن الكريم ابن الكريم يوسف بن يعقوب بن إسحاق بن إبراهيم. باب قوله تعالى لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين. وبه قال حدثني محمد قال أخبرنا عبدة عن عبيد الله عن سعيد بن أبي سعيد عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم أي الناس أكرم قال أكرمهم عند الله أتقاهم. قالوا ليس عن هذا نسألك قال فأكرم الناس يوسف نبي الله ابن نبي الله ابن نبي الله ابن خليل الله. قالوا ليس عن هذا نسأل. وقال فعن معادن العرب تسألوني قالوا نعم. قال فخياركم في الجاهلية خياركم في الإسلام إذا فقهوا تابعه أبو أسامة عن عبيد الله. باب قوله قال بل سولت لكم أنفسكم سولت زينت. وبه قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال حدثنا إبراهيم بن سعد عن صالح عن ابن شهاب قال وحدثنا الحجاج قال حدثنا عبد الله بن عمر النميري قال حدثنا يونس بن يزيد الأيلي قال سمعت الزهري قال سمعت عروة بن الزبير وسعيد بن المسيب وعلقمة بن وقاص وقال وعبيد الله بن عبد الله عن حديث عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم حين قال لها أهل الإفك ما قالوا فبرأه الله كل. حدثني طائفة من الحديث قال النبي صلى الله عليه وسلم إن كنت بريئة فسيبرئك الله وإن كنت ألممت بذنب فاستغفر الله وتوبي إليه. قلت إني والله لا أجد مثلا إلا أبا يوسف فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. وأنزل الله إن الذين جاءوا بالإفك 10 الآيات. وبه تو اس کا تعلق سورہ نور ہی سے ہے اس لیے کہ ان الذین جاءوا بالإفک جو 10 آیتیں ہیں وہ تو سورہ نور میں ہیں. لیکن چونکہ اس واقعے کے اندر حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے واللہ لا اجد مثلا الا ابا یوسف اور پھر فصبر جمیل واللہ المستعان علی ما تصفون کہا تھا تو یہ سورہ یوسف سے ہے. اس وجہ سے اس قصے کا ذکر یہاں پر کیا گیا. جی وبه قال حدثنا موسى قال حدثنا أبو عوانة عن حسين عن أبي وائل قال حدثني مسروق بن الأجدع قال حدثتني أم رومان وهي أم عائشة قالت بين أنا وعائشة أخذتها الأمة فقال النبي صلى الله عليه وسلم لعل في حديث تحدث قالت نعم. وقعدت عائشة قالت مثلي ومثلكم كيعقوب وبنيه بل سورت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. باب قوله وراودته
التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال إكرمة هيت لك بالأوارنية هلم. وقال ابن جبير تعاله. وبه قال حدثني أحمد بن سعيد قال حدثنا بشر بن عمر قال حدثنا شعبة عن سليمان عن أبي وائل عن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنهما قالت هيت لك. قال وإنما يقرأها كما علمناها مثواه مقامه وألفيا وجدا ألفوا آباهم ألفينا وعن ابن مسعود رضي الله تعالى عنهما بلا جبت ويسخرون. وبه قال حدثنا الأميدي قال حدثنا سفيان عن الأعمش عن مسلم عن مسروق عن عبد الله أن قريشا لما أبطوا عن النبي صلى الله عليه وسلم بالإسلام قال اللهم اكفنيهم بسبع كسبع يوسف فأصابتهم سنة حست كل شيء حتى أكلوا العظام حتى جعل الرجل ينظر إلى السماء فيرى بينه وبينها مثل الدخان. قال الله فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين. قال الله إنا كاشف العذاب قليلا إنكم عائدون فيكشف عنهم العذاب يوم القيامة وقد مزت الدخان ومزت البطشة. باب قوله فلما جاءه الرسول قال ارجع إلى ربك فاسأله ما بال النسوة اللاتي قطعن أيديهن إن ربي بكيدهن عليم. قال ما خطبكن إذ راوتن يوسف عن نفسه قلنا حاشا لله وحاشا تنزيه واستثناء حسس وزحى. وبه قال حدثنا سعيد بن دليل قال حدثنا عبد الرحمن بن القاسم عن بكر بن مزرع عن عمرو بن الحارث عن يونس بن يزيد عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب وابي سلمة بن عبد الرحمن عن ابي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يرحم الله لوطا لقد كان يأوي إلى ركن شديد ولو لبثت في السجن ما لبث يوسف لأحببت الداعي ونحن أحق من إبراهيم لأجبت الداعي ونحن أحق من إبراهيم إذ قال له ولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي. باب قوله حتى إذا استيأس الرسل. وبه قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال حدثنا إبراهيم بن سعد عن صالح عن ابن شهاب قال أخبرني عروة بن الزبير عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت له وهو يسألها عن قول الله تعالى حتى إذا استيأس الرسل قال قلت أكذبوا أم كذبوا قالت عائشة كذبوا قلت فقد استيقنوا أن قومهم كذبوهم فما هو بالظن قالت أجل عمري لقد استيقنوا بذلك فقلت لها وظنوا أنهم قد كذبوا قالت معاذ الله لم تكن الرسول تظن ذلك بربها قلت فما هذه الآيات قالت هم أتباع الرسل الذين آمنوا بربهم وصدقوهم فطال عليهم البلاء واستأخر عنهم النصر حتى إذا استيأس الرسل ممن كذبهم من قومهم وظنت الرسل أن أتباعهم فقد كذبوهم جاءهم نصر الله عند ذلك. وبه قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني عروة فقلت لعلها كذبوا مخففة قالت معاذ الله نحو سورة الرعد بسم الله الرحمن الرحيم. وقال ابن عباس كباسط كفيه مثل المشرك الذي عبد مع الله إلها غير كمثل العطشان الذي ينظر إلى خياله في الماء من بعيد وهو يريد أن يتناوله ولا يقدر. وقال غيره سخر ذلل متجابرات متدانيات مثلات واحدها مثلة وهي الإشباه والإمثال. وقال إلا مثل أيام الذين خلوا بمقدار بقدر وعقبات الملائكة حفظة تعقب الأولى منها الأخرى. ومنه قيل العقيب يقال عقبت في إثره المحال العقوبة كباسط كفيه إلى الماء ليقبض على الماء رابيا من ربا يربو ومتاع زبد المتاع ما تمتعت به جفاء نجفأت القدر إذا غلت فعلاها الزبد ثم تسكن فيذهب الزبد بلا منفعة فكذلك يميز الحق من الباطل. المهاد الفراش يدرؤون يدفعون درأته دفعته سلام عليكم يقولون سلام عليكم وإليه متاب. توبتي فلم ييأس لم يتبين قارئة داهية فأمليت أثرت من الملي والملاوة. ومنه مليا يقال للواسع الطويل من الأرض ملءا من الأرض أشد من المشقة معقب مغير. وقال مجاهد متجاورات طيبها وخبيثها السباق سنوان النخلتان واكثر في أصل واحد وغير سنوان وحدها بماء واحد كصالح بني آدم وخبيثهم أبوهم واحد. السحاب الثقال الذي فيه الماء كباسط كفيه يدعو الماء بلسانه ويشير إليه بيده فلا يأتيه أبدا. سألت أودية بقدرها تملأ بطن واد زبد الرابيا زبد السيل
خبز العديد والإلية. باب قوله الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام غيظا نقتا. وبه قال حدثني إبراهيم بن المنذر قال حدثنا معن قال حدثني مالك عن عبد الله بن دينار عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال مفاتيح الغيب 5 لا يعلمها إلا الله لا يعلم ما في غد إلا الله ولا يعلم ما تغيض الأرحام إلا الله ولا يعلم متى يأتي المطر أحد إلا الله ولا تدري نفس بأي أرض تموت ولا يعلم متى تقوم الساعة إلا الله. سورة إبراهيم. بسم الله الرحمن الرحيم. باب قال ابن عباس هاد داع وقال مجاهد سديد قيء ودم. قال ابن عيينة اذكروا نعمة الله عليكم أيادي الله عندكم وأيامه. وقال مجاهد من كل ما سألتموه رغبتم إليه فيه يبغون عوجا يلتمسون لها عوجا وإستأذن ربكم أعلمكم آذنكم ردوا أيديهم في أفواههم هذا أمثل الكف عما أمروا به مقام حيث يقيمه الله بين يديه من ورائه قدامه لكم طبعا واحدها تابع مثل غيب وغائب بمصرخكم استصرخني استغاثني يستدرغه من الصراخ ولا خلال مصدر خاللته خلالا ويجوز أيضا جمع خلة وخلال اجتست استوصلت. باب قوله كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين. وبه قال حدثني عبيد بن إسماعيل عن أبي أسامة عن عبيد الله عن نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال كنا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال أخبروني بشجرة تشبه فوق الرجل المسلم لا يتآت ورقها ولا تؤتي كلها كل حين. قال ابن عمر رضي الله تعالى عنهما فوقع في نفسي أنها النخلة ورأيت أبا بكر وعمر لا يتكلمان فكرهت أن أتكلم فلما لم يقولوا شيئا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم هي النخلة فلما قمنا قلت لعمر يفتاه والله لقد كان وقع في نفسي إنها النخلة فقال ما منعك أن تكلم قال لم أركم تكلمون فكرهت أن أتكلم وأقول شيئا قال عمر لأن تكون قلتها أحب إلي من كذا أو كذا. باب قوله عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما کے ذہن میں آیا کہ اس سے مراد نخلہ ہے اور پھر وہ حضرت عمر سے اس کا ذکر کر رہے ہیں اور حضرت عمر یہ فرما رہے ہیں کہ اگر تم اس کو بتلا دیتے تو یہ مجھے زیادہ محبوب ہوتا من کذا و کذا. مراد اس سے وہ محبت کا اظہار ہے جو عام طور پر باپ کے دل میں بیٹے کے لیے ہوتی ہے اور حضرت نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی اس بات کے نتیجے میں اس کے جواب کی توقع تو بڑے لوگوں سے تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پوچھ رہے ہیں کہ ایک درخت کے بارے میں مجھے بتلاؤ جس کی مشابہت اس مسلمان کے ساتھ ہے جو ایمان لا چکا ہے اور درخت یہ ہے کہ نہ اس کے پتے گرتے ہیں ولا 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 اور اس میں ایک لا نہ ہونا ہے ایک اور نہ ہونا ہے ایک اور نہ ہونا ہے. گویا آپ نے بات کو چھپایا ہے اور یا بعض حضرات نے کہا کہ ولا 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 کہہ کر آپ نے دماغ کو اس میں استعمال کرنے کے لیے اور دماغ کو غور و فکر کرنے کے لیے متوجہ کیا ہے اور مراد اس کی یہ تھی پہلے لا سے کہ لا ينقطع ثمرها اور دوسرے لا سے ولا يعدم حبها اور تیسرے لا سے ولا يبطل نفعها اس کا نفع بھی ختم نہیں ہوتا اور اس کی محبت بھی ختم نہیں ہوتی اور اس کا پھل بھی کبھی ختم نہیں منقطع ہوتا. بتلاؤ کون سا ہے وہ اور اس کی محبت اور اس کی مثال مسلمان کے ساتھ ہے. تو حضرت عبداللہ ابن عمر کہتے فوراً میرے دل میں آیا کہ تو کھجور کا درخت ہے لیکن ابو بکر اور عمر خاموش تھے تو میں بھی خاموش رہا اس لیے کہ بڑے مجمع میں یہ ہیں ان کو بولنا چاہیے. تو جب کسی نے کچھ نہیں کہا تو خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ نخلا اس سے مراد کھجور ہی ہے. تو فرمایا جب ہم مجلس ختم ہونے کے بعد اٹھ کر جانے لگے تو میں نے اپنے والد سے کہا حضرت عمر رضی اللہ عنہ سے کہ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا فوراً میرے دل میں آ گیا تھا اس سے مراد کھجور ہے. حضرت عمر نے فرمایا تو کیوں کہا نہیں؟ کہا اس لیے نہیں کہا کہ آپ بڑے لوگ موجود تھے. تو حضرت عمر نے فرمایا اگر تم کہہ دیتے
اور اس کا ذکر نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے فرما دیتے تو یہ مجھے بہت زیادہ پسند ہوتا، اس کے مقابلے میں کہ مجھے فلاں فلاں نعمتیں مل جائیں، اس طرح کی دولت حاصل ہو جائے، اس کے مقابلے میں یہ بات کہ میری اولاد اور میرا بیٹا اس طرح ذہین اور سمجھدار ہے اور بات کو سمجھ جاتا ہے، اس کا اظہار میرے لیے بڑی خوشی کا باعث ہوتا۔ تو عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما یقیناً سمجھدار انسان تھے اور بچپن سے انہیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی مجلس اور مصاحبت ملی تھی اور اس کے نتیجے میں اللہ نے انہیں علم اور فضل سے آراستہ فرمایا تھا۔ جی باب قوله يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت وبه قال حدثنا ابو الوليد قال حدثنا شعبة قال اخبرني علقمة بن مرثد قال سمعت سعد بن عبيدة عن البراء بن عازب ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال المسلم اذا سئل في القبر يشهد ان لا اله الا الله وان محمد رسول الله فذلك قوله يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا في الآخرة باب قوله ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا ألم تعلم كقوله ألم تر كيف ألم تر إلى الذين خرجوا البوار الهلاك يبار يبور بورا قوما بورا هالكين وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان عن عطاء سمع ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا قال هم كفار أهل مكة. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الحجر. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال مجاهد صراط علي مستقيم الحق يرجو إلى الله وعليه طريقه. وقال ابن عباس رضي الله تعالى عنهما لعمرك لعيشك قوم منكرون أنكرهم لوط. وقال غيره كتاب معلوم أجل دوما تأتينا هل لا تأتينا شيع أمم والأولياء أيضا شيع. وقال ابن عباس رضي الله تعالى عنهما يهرعون مسرعين للمتبسمين للناظرين. قال سكرت غشيت بروجا منازل للشمس والقمر رواقها مراكها ملكها حمأ جماعة حمأة والدين المتغير والمسنون المسبوب توجا تفف دابر آخرة الإمام كل ما أتممت واهتديت به الصيحة الهلكة. باب قوله إلا من استرق السمع فاتبعه شهاب مبين. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان عن عمرو عن إكرمة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم يبلغ به النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا قضى الله الأمر في السماء ضربت الملائكة بأجنحتها خزعانا لقوله كسلسلة على صفوان. قال علي وقال غيره صفوان ينفذهم ذلك فإذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم قالوا للذي قال الحق وهو العلي الكبير فتسمعها مسترق السمع ومسترق السمع هكذا واحد فوق آخر. وبسط سفيان بيده وفرج بين أصابع يده اليمنى نصبها بعضها فوق بعض فربما أدرك شهاب المسلم قبل أن يرمي بها إلى صاحبه. مسترق السمع کا ذکر ہو رہا ہے، مراد اس سے جنات ہیں جو کاہنوں کے پاس ہوتے ہیں اور پھر کاہنوں تک خبریں پہنچاتے ہیں، تو یہ ایک دوسرے کے اوپر کھڑے ہوتے ہیں۔ انسانوں کا طریقہ تو یہ ہوتا ہے کہ ہر انسان دوسرے کے ساتھ مل کر کھڑا ہوتا ہے، ایک کے کندھوں سے دوسرے کا کندھا ملتا ہے، لیکن یہ جنات کا طریقہ ایک دوسرے کے اوپر کھڑے ہونے کا ہوتا ہے، تو یہ اوپر کی طرف کھڑے ہوتے ہوتے چلے جاتے ہیں، گویا سر کے اوپر ایک کھڑا ہے، پھر اس کے سر کے اوپر دوسرا کھڑا ہے، اس طریقے سے ہوتے ہوتے آسمان تک یہ پہنچ جاتے ہیں، جسے یہاں پر روایت کے اندر حضرت سفیان نے اپنے ہاتھ کے ذریعے سے بتلایا اور فرج بین اصابع یدہ الیمنی نصبها بعضها فوق بعض، یوں اس طریقے سے ایک دوسرے کے اوپر کھڑے ہوتے ہوتے یہ آسمان تک پہنچ جاتے ہیں، اور پھر وہاں پر جب کوئی بات ان کو آدھی یا پوری سننے میں ملتی ہے فرشتوں کی گفتگو کے نتیجے میں، تو اس کو لا کر اپنے ان لوگوں کو جو ان کے کاہن ہیں، ساحر ہیں، ان تک اس کو پہنچا دیتے ہیں، اور جب یہ وہاں پر بات کو سننے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں تو ربما ادرک الشہاب المستمع، تو سننے والے کے اوپر وہاں سے ایک انگارہ اور ایک چنگاری پھینک دی جاتی ہے
یہ سلسلہ چلتا رہتا ہے. تھوڑی سی بات آسمان سے لیتے ہیں, مزید اپنے جھوٹ اس کے ساتھ ملاتے ہیں, اور اس کے بعد پھر ان کے کاہن اور ساحر ان باتوں کو لوگوں کے اندر پھیلانے کی کوشش کرتے ہیں اپنی یقینی معلومات قرار دے کر, حالانکہ وہ کوئی یقینی معلومات نہیں ہوتی. جی. فربما أدرك الشهاب المستمع قبل أن يرمي بها إلى صاحبه فتهلكه, وربما لم تدركه حتى يرمي بها إلى الذي يليه إلى الذي هو أسفل منه حتى يلقوها إلى الأرض. وربما قال سفيان حتى ينتهي إلى الأرض فتلقي على فم الساحر فيكذب معها 100 كذبة فيصدق فيقولون ألم يخبرنا يوم كذا وكذا يكون كذا وكذا فوجدناه حقا للكلمة التي سمعت من السماء. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال حدثنا عمرو عن كلمة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم إذا قضى الله الأمر وزاد والكاهن. قال وبه قال حدثنا سفيان فقال قال عمرو سمعت عكرمة قال حدثنا أبو هريرة رضي الله تعالى عنه قال إذا قضى الله الأمر وقال على فم الساحر. قلت لسفيان قال سمعت عكرمة سمعت أبا هريرة قال نعم. قلت لسفيان إن إنسانا رفع عنك عن أمر عن عكرمة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنه ويرفعه أنه قرأ فزع. قال سفيان هكذا قرأ عمرو فلا أدري سمعه هكذا أمرا. قال سفيان وهي قراءتنا. باب قوله ولقد كذب أصحاب الحجر المرسلين. وبه قال حدثني إبراهيم بن المنذر قال حدثنا مال قال حدثني مالك عن عبد الله بن دينار عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لأصحاب الحجر لا تدخلوا على هؤلاء القوم إلا أن تكونوا باكين بل لم تكونوا باكين فلا تدخلوا عليهم أن يصيبكم مثل ما أصابهم. باب قوله ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. وبه قال حدثني محمد بن بشار قال حدثنا غندور قال حدثنا شعبة عن خبيب بن عبد الرحمن بن حفص بن عاصم عن أبي سعيد بن المعلى قال مر بي النبي صلى الله عليه وسلم وأنا أصلي فدعاني فلم آته حتى صليت ثم أتيت قال ما منعك أن تأتي فقلت كنت أصلي فقال ألم يقل الله يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول. ثم قال ألا أعلمك أعظم سورة في القرآن قبل أن أخرج من المسجد. فذهب النبي صلى الله عليه وسلم ليخرج من المسجد فذكرته فقال الحمد لله رب العالمين هي سبع المثاني والقرآن العظيم الذي أوتيته. وبه قال حدثنا آدم قال حدثنا ابن أبي ذئب قال حدثنا سعيد المقبوري عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أم القرآن هي سبع المثاني والقرآن العظيم. باب قوله الذين جعلوا القرآن عظيم المكتسبين الذين حلفوا ومنه لا أقسم أي أقسم ويقرأ لا أقسم قاسمهما حلف لهما ولم يحلفا له. وقال مجاهد تقاسموا تحالفوا. وبه قال حدثني يعقوب بن إبراهيم قال حدثنا هشيم قال أخبرنا أبو بشر عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما الذين جعلوا القرآن عظيم قال هم أهل الكتاب جزأوه أجزاء فآمنوا ببعضه وكفروا ببعضه. وبه قال حدثنا عبيد الله بن موسى عن الأعمش عن أبي الزبيان عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم كما أنزلنا على المقسمين قال آمنوا ببعض وكفروا ببعض اليهود والنصارى. باب قوله واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. قال سالم الموت. سورة النحل. بسم الله الرحمن الرحيم. روح القدس جبرائيل نزل به الروح الأمين في ضيق يقال أمر زيغ وضيق مثل هين وهين ولين ولين وميل وميت. وقال ابن عباس رضي الله تعالى عنهما في تقلبهم اختلافهم. وقال مجاهد تميل تكفأ مفردون منسيجون. وقال غيره فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله هذا مقدم ومؤخر. وذلك أن الاستعاذة قبل القراءة ومعناها الاعتصام بالله شاكلته ناحيته قصد السبيل البيان الدفء ما استدفأت تريحون بالعشي وتسرحون بالغداة بشك يعني المشكة على تخفف تنقص. الأنعام العبرة وهي تؤنث وتذكر وكذلك الأنعام جماعة النعم سرابيل قموسة تقيكم الحر وأما سرابيل تقيكم بأسكم فإنها الدروع دخلا بينكم كل شيء لم يسخف ودخل. قال ابن عباس رضي الله تعالى عنهما
من ولد الرجل السكر ما حرم من ثمراتها والرزق الحسن ما أحل الله. وقال ابن عيينة عن صدقة أن كاسا يخرقا كانت إذا برمت غزلها نقضته. وقال ابن مسعود رضي الله تعالى عنهما الأمة معلم الخير والقانت المطيع. باب قوله ومنكم من يرد إلى أرذل الأمور. وبه قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا هارون بن موسى أبو عبد الله الأعور عن شعيب بن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يدعو أعوذ بك من البخل والكسل وأرذل الأمور وعذاب القبر وفتنة الدجال وفتنة المحيا والممات. سورة بني إسرائيل. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة عن أبي إسحاق قال سمعت عبد الرحمن بن يزيد قال سمعت ابن مسعود رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال في بني إسرائيل والكهف ومريم إنهن من العقاق الأول وهن من تلادي. وقال ابن عباس رضي الله تعالى عنهما فسيغيظون يهزون. وقال غيره نقضت سنك أي تحركت. وقضينا إلى بني إسرائيل أخبرناهم أنهم سيفسدون. صورتیں جو یہاں ذکر ہو رہی ہیں بنی اسرائیل، سورہ کہف، سورہ مریم، ان کے بارے میں حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہما فرما رہے ہیں کہ حضرت نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا ارشاد ہے کہ یہ من العتاق الاول، میرے پاس جو پہلی محفوظ چیزیں ہیں بلکہ عمدہ چیزیں ہیں ان میں سے ہیں، وہن من تلادی، اور یہ میرے پاس محفوظ چیزوں میں سے ہیں. تو گویا ان صورتوں کو آپ نے عتاق الاول قرار دیا ہے کہ یہ میرے پاس پہلی جو سب سے نفیس اور سب سے عمدہ اور سب سے اعلیٰ قرآن کا کلام اور حصہ ہے ان میں سے ہے، اور یہ میرے پاس من تلادی، میرے محفوظ ذخیرے میں سے ہیں، اور انہیں یقیناً نبی علیہ الصلوۃ والسلام بہت کثرت سے پڑھا کرتے تھے، اور یہ ان کی گویا فضیلت کے طور پر یہ ذکر ہوا ہے. جی. وقضينا إلى بني إسرائيل أخبرناكم أنهم سيفسدون والكذا ولا وجوه وكذا ربك أمر ربك ومنه الحكم إن ربك يقضي بينهم ومنه الخلق فقضاهن 7 سماوات نفيرا ما ينفر معه وليتبروا يدمروا ما علوا حسيرا محبسا مقصرا فحق وجب ميسورا لينا خطأ اسما وهو اسم من خطئت والخطأ مفتوح مصدره من الاسم خطئت بمن يخطأت لن تخرج لن تقطع وإذ هم نجوى مصدر من ناجيت فوصفهم بها والمعنى يتناجون رفاقا حطاما واستفزز استخف بخيلك الفرسان والرجل والرجالة واحدها راجل مثل صاحب وصحب وتاجر وتاجر حاسبا الريح راسب والحاسب أيضا ما ترمي به الريح ومنه حسب جهنم يرمى به في جهنم هو حسبها ويقال حسب بالأرض ذهبا والحسب مشتق من الحسباء والحجارة تارة مرة وجمعته تيار وتارات لأحسنكن لا تأسلنهم يقال احسنك فلان ما عند فلان من علم استقصاه طائره حزه. قال ابن عباس رضي الله تعالى عنهما كل سلطان في القرآن فهو حجة وري من الذل لم يحارب أحدا. باب قوله أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام. وبه قال حدثنا عبدان قال حدثنا عبد الله قال أخبرنا يونس وبه قال حدثنا عنبسة قال حدثنا يونس عن ابن شهاب قال ابن المسيب قال أبو هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم أتي رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة أسري بإيلياء بقدحين من خمر ولبن فنظر إليهما فأخذ اللبن قال جبرائيل والحمد لله الذي هداك للفطرة لو أخذت الخمر غوت أمتك. وبه قال حدثنا أحمد بن صالح قال حدثنا ابن وهب قال أخبرني يونس عن ابن شهاب قال أبو سلمة سمعت جابر بن عبد الله قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول لما كذبني قريش قمت في الحجر فجل الله لي بيت المقدس فتفقت أخبرهم عن آياته وأنا أنظر إليه. زاد يعقوب بن إبراهيم قال حدثنا ابن أخي ابن شهاب عن عمه لما كذبني قريش حين أسري بي إلى بيت المقدس نحوه قاصفا ريح تقصف كل شيء. باب قوله ولقد یہاں پر یہ جو واقعہ ہے معراج کا، حضرات علماء نے اسے حضرت نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے معجزات میں شامل فرمایا ہے،
اور ظاہر ہے کہ یہ ہر انسان کو اس کا موقع نہیں دیا گیا، بلکہ حضرت نبی علیہ السلام دنیا سے آسمان دنیا پر لے جائے گئے ہیں، اور ایک ہی رات کے اندر آپ کا سفر یہاں سے ہو رہا ہے کہ آپ مکہ سے جا رہے ہیں اور وہاں ایلیا پہنچے ہیں، بیت المقدس پہنچے ہیں، اور پھر وہاں سے آسمان اول، اور پھر اسی طرح ہوتے ہوتے 7 آسمانوں پر پہنچے ہیں، اور پھر سدرۃ المنتہا اور ملأ اعلیٰ پر پہنچ رہے ہیں، اور پھر اللہ رب العزت سے آپ کی گفتگو اور کلام ہو رہا ہے۔ یہ ساری چیزیں آپ کے ساتھ پیش آئی ہیں۔ حضرت نبی علیہ السلام نے فرمایا، جب میں واپس آیا اور میں نے مکہ والوں کو اور قریش کو یہ ساری باتیں بتلانی شروع کی تو انہوں نے میری تکذیب کی، اور انہوں نے مجھ سے کہا اچھا یہ بتلاؤ کہ اس کے دروازے کتنے ہیں، اس کی کھڑکیاں کتنی ہیں؟ تو فرمایا نبی علیہ السلام نے کہ فجل اللہ لی بیت المقدس یا مقدس، اللہ نے اس کو میرے لیے ظاہر فرما دیا۔ فطفقت اخبرهم عن آیاته وانا انظر الیہ، میں دیکھ رہا ہوں اور بتلا رہا ہوں، اس طرح سے ہوتا رہا، اور میں نے یوں یہ خبریں ساری ان کو بتلائی۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کو جو صدیق کا منصب اور لقب عطا کیا گیا وہ بھی اسی موقع پر تھا کہ مکہ والے حضرت ابو بکر کے پاس گئے اور ان سے جا کر کہا کہ اگر کوئی آدمی کہے ایک رات میں یہاں سے بیت المقدس گیا، یقین کرو گے؟ انہوں نے فرمایا اور بتلاؤ۔ کہا وہ کہتا ہے کہ پھر میں آسمان پر گیا اور ایک آسمان سے پھر دوسرے اور دوسرے سے تیسرے اور 7 آسمان، اور پھر اللہ رب العزت، اور پھر وہاں سے واپسی ساری ایک ہی رات میں ہو گئی ہے، تو کیا یہ یقین آنے والی بات ہے؟ تو حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ نے اس کی تصدیق فرمائی۔ تو حضرت نبی علیہ السلام نے آپ کو صدیق کا لقب اور صدیق کا مقام عطا فرمایا۔ علماء میں ایک گفتگو یہ بھی ہوئی ہے کہ اس کی ضرورت کیوں پیش آئی کہ نبی علیہ السلام کو آسمانوں کی سیر کروائی گئی ہے اور یوں اس طریقے سے یہ سارے چیزیں آپ کے ساتھ پیش آئی ہیں۔ تو علماء نے فرمایا بات یہ ہے کہ اللہ رب العزت کی حکمت بالغہ یہ تھی کہ انسانوں میں سے چونکہ سارے انسانوں کے لیے یہ امور غیبیہ قرار دیے گئے ہیں اور کسی کے سامنے اس کو ظاہر نہیں کیا گیا، تو اللہ رب العزت کی حکمت یہ ہوئی کہ انسانوں میں سے ایک جو ان میں اعلیٰ اور ان میں ممتاز اور ان میں بہتر اور ان میں نبی قرار دیے گئے ہیں، ان کو انسانوں کی طرف سے بطور نمائندے کے ان ساری چیزوں کا گویا ایک سفر کرا دیا جائے، جنت بھی دکھا دی جائے، جہنم بھی دکھا دی جائے، انبیاء سے بھی ملاقاتیں کروا دی جائیں تاکہ وہ آ کر انسانوں کے سامنے اس کا ذکر اور تذکرہ کرے۔ چنانچہ حضرت نبی علیہ السلام نے ان تمام چیزوں کو دیکھا اور پھر آ کر انہیں بیان فرمایا، اور یقیناً یہ نبی علیہ السلام کے لیے اعزاز اور انسانوں کے لیے اعزاز تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح آسمانوں پر تشریف لے گئے اور پھر وہاں سے واپس تشریف لائے، اور پھر ان تمام چیزوں کو جو آپ نے دیکھا اور ملاحظہ کیا آپ نے صحابہ کے سامنے اور اپنی امت کے سامنے بیان کیا۔ چونکہ نبی علیہ السلام کو ہم صادق المصدوق سمجھتے ہیں اور آپ کو اللہ کا سچا پیغامبر سمجھتے ہیں، لہذا یہ ساری باتیں ان پر ہمارا ایمان اور یقین ہے کہ جس طرح نبی علیہ السلام نے انہیں بیان کیا اسی طرح ان میں سے ایک چیزیں یہاں پر پیش آئی ہیں اور ان کو اسی طرح سے ذکر اور تذکرہ کر دیا گیا ہے۔ جی باب قوله ولقد كرمنا بني آدم كرمنا وأكرمنا واحد ذيب الحياة عذاب الحياة وعذاب الممات خلافك وخلفك سواء ونأت بعد شاكرته ناحيته وهي من شكلته صرفنا وجهنا قبيلا معينة ومقابلة وقيل القابلة لأنها مقابلتها وتقبل ولدها خشية الإنفاق أنفق الرجل أملك ونفق الشيء ذهب كثورا مقترا الأذكان مجتمع اللحيين والواحد زكان
وقال مجاهد موفورا وافرا تبيا سائرا وقال ابن عباس نسيرا خبت طفئت وقال ابن عباس لا تبذر لا تنفق في الباطل ابتغاء رحمة رزق مسرورا ملعونا لا تكفو لا تغل فجاسوا تيمموا يجري الفلك يخرون للأذقان للوجوه باب قوله